السلام عليكم اخوتي. نكملو فين حبسنا في لابارتي 2. بالنسبه للناس اللي يلاه التحقوا بينا راه كاينه جوج ديال لي بارتي قبل من هادي فيها لي كيسيون اللي دازو. دونك على بركه الله بقينا في هاد لا كيسيون هادي. قالك l'arbre 15 est assimilé à une poutre cylindrique pleine de diamètre D15 soumise à un moment de torsion MT. شحال كيساوي l'arbre 15 est un acier pour lequel REG est égal à 245 mégapascal اللي هي نيوتن على المليمتر كاري. قالك on prend pour cette construction un coefficient de sécurité S est égal 3 et un coefficient de concentration de contrainte KT est égal à 1,6. أول حاجة طلبوا منا قالك écrire la condition de résistance à la tension dans une section droite de l'arbre 15. Par définition, il y a la condition de résistance. Ton max est inférieur à REG sur S, qui représente la condition de résistance. هاد السؤال سهل دونك باش نبديها. من بعد قالك déterminer le diamètre minimal D15 en millimètres de l'arbre 15. دونك هنايا غادي نخدمو ديك الكونديسيون دو ريزيستانس اللي يلاه حطينا دابا. هاهما عندنا لي دوني كاملين. دونك on a la condition de résistance ton max est inférieur à REG sur S avec ton max est égal normalement كتكون MT sur IG sur rho max. ولكن puisque كاينه une concentration de contrainte يعني الشكل ديال هاد l'arbre 15 راه ماشي يونيفورم، يعني ما كاينش واحد ديامتر واحد، راه نورمالمون كاين فيه دي زيبولمون فيه دي غورج. دونك كيكون دي كونسونطراسيون دو كونترانت في دي زون، يعني لي كونترانت تيتجمعوا في واحد البلاصه وحده. دونك هما كيمشيو لديك البلاصه هذيك و يكالكوليو واش يعني هاد الماتيريال غادي يصبر لا كونترانت ماكسيمال في ديك لا زون هذيك، وكيضربوا في هاد كات تي. هاد كات تي هو كيساوي 1,6. دونك هذه هي لا فورمول كات تي ام تي سو اي جي رو ماكس. اي جي سو رو ماكس هذه كتكون معروفه. دونك بويسكو قالك سيلندر دونك اي جي باغ ديفينيسيون هو بي دي 15 على بويسونس 4 سور 32 و رو ماكس هي دي 15 سور 2. منين جبنا هذه من هنا من هاد لا فيغور هادي. دابا هادي هي طون ماكس نورمالمون طورسيون، يعني بحال نحاولو نعصرو داك الاربر. دونك فاش تنعصلو الاربر بحال تنابليكيو واحد لا كونترانت، وهاد لا كونترانت غاديه وتتكبر وتتبعد على اللاكس حتى كتوصل للار للريون اللي هو الديامتر سور 2 تما كتكون ماكسيمال. دونك غو ماكس كي كوريسبون لتو ماكس هو دي 15 سور 2. غادي نختزلو هنايا 32 تولينا 16 هاد 4 تولي 3. دونك غادي نعوضو هادي نعوضوها هنايا طون ماكس تيكال 4 تي ام تي على داكشي اللي يلاه حسبنا. نطلعو 16 الفوق 16 4 تي ام تي بي دي على بويسونس 3. هادشي خصو يكون انفيريور ا ار او جي سور اس كيما شفنا هنايا. دونك غادي ناخدو هاد المتراجح هادي ونجيبو دي 15 على بويسونس 3 لهنايا ار او جي نبطوها و اس نطلعو الفوق. دونك هي دي اس سور ار او جي هو هادشي الاخر اللي كان هنايا. دونك هذا غير ستان كالكول. الا بغيتو وقفوا الفيديو تاكدوا من هنا. دونك غادي نديرو راسين تخوازيام وهذا راسين تخوازيام ديال هادشي كامل. هذا هو دي 15000. دونك دي 15 نورمالمون خصو يكون سوبيريور ايكال ا دي 15000. دونك نعوضو كل حاجه بقيمتها نلقاو دي 15000 ايكال 116.80 ملم. دونك هذه هي لا فالور اللي طلبوا منا في هاد لا كيسيون. Question C. Calculer l'angle unitaire de torsion θ15 en radians par millimètre en prenant D15 est égal 117 mm. دونك حنا شحال لقينا 116 فاصل شي حاجه. دونك داك الحساب اللي درنا راه هو هذاك. Et sachant que le module d'élasticité transversale du matériau de l'arbre 15 est G est égal 80 000
ميجا دونك هذا واحد الرابيل على لي فورمول اللي كنحتاجو يعني في التورسيون. دونك كاينه لا كونترانت طونجونسيال دو تورسيون، هذا هو الاكسبرسيون ديالها، كتكتب يا اما على هذا الشكل اولا على هذا الشكل هذا. و ام تي لو مومون دو تورسيون نقدروا نحسبوه على هذا الشكل هذا. دونك هنا فورمول غنستعملو هادي الثانيه هادي، بويسكو عندنا لو مومون دو تورسيون، عندنا جي، عندنا اي جي، محتاجين غير تيتا، هي اللي محتاجين هنايا في هاد الكيسيون. دونك تيتا اللي هي تيتا 15 تيغال ام تي سور جي الموديل دو يونغ فوا اي جي. اي جي كنا شفنا دابخي لا كيسيون اللي قبل، و باغ ديفينيسيون هي بي دي 15 بويسونس 4 سور 32. دونك تيتا غادي نعوضو هنايا، نعوضو غير اي جي بالقيمه ديالها، نطلعو 32 للفوق. دونك تيتا كيساوي 32 ام تي جي بي دي 15 بويسونس 4، ونعوضو كل حاجه بالقيمه ديالها. غير هنايا خصنا نرجعو كلشي لي زونيتي ديال السيستم انترناسيونال. دونك هذا عطانا نيوتن متر، خصنا نحولوه للمليمتر. علاش؟ حيتاش عندنا جي اون ميغا باسكال اون نيوتن بار مليمتر كاري. نقدروا نخليو هذا بالمتر، ولكن هاد الجي خصنا نحولوها لنيوتن بار متر كاري. ولكن بويسكو عندنا الديامتر وعندنا الجي اون مليمتر، يعني فيهم المليمتر، حولنا هاد المتر للمليمتر. كوم سا غادي نحولو غير غروندور واحد. دونك هادشي اللي كاين. غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك. تيتا عطاتنا 1.08 10 على بويسونس موان 5 غاديون مليمتر، يعني ها بشحال كيدور من غاديون بار مليمتر. هادي اللي طلبوا منا هي دي تيتا 15. Question D, écrire la condition de rigidité à la torsion de l'arbre 15. شنو هي la condition de rigidité معروفة par définition. La condition de rigidité هي θ 15 خصها تكون inférieure à θ limite. كيكونوا عاطيننا واحد لا θ limite، كتفيريفي واش هاد θ اللي حسبتي نتايا اللي inférieure à θ limite اولا. يقدر يكون سؤال واحد اخر، يعني يقول لك يعطيك θ limite ويقول لك حدد لي الديامتر مينيمال كيما شفنا في لا كيسيون اللي قبل. هاد تيتا ماكس نقدروا نكتبوها اون فونكسيون ديال ديامتر. دونك كنعوضوا هاد تيتا 15 باردون بالديامتر، و تنجبدو من هنايا ديامتر مينيمال. دونك كيفاش هاد لا ريجيديتي. دونك ها هي نورمالمون منين تنديرو التورسيون على واحد الاربر، هاد لا فيغور هادي ملي تنديرو التورسيون يعني تنابليكي واحد لو مومون دو تورسيون، هو هذا ام تي سولون لاكس اكس. بحال السيكسيون كتحاول تهرب هكذا، بحال تزيد واحد شويه، يعني هادي بويسكو لي طونكاستري تتبقى واقفه بلاصتها. باغ كونطخ كاع هادوك لي سيكسيون اللي كاينين هنايا تيبقاو بحال تيهربوا المهم حتى كتوصل لواحد لونغل الفا. دونك هاد كاين كنقدروا مثلا الا روبيرينا واحد الشرطه هنايا وبقينا كندورو، غادي تبقى كدور ديك الشرطه حتى توصل لواحد لونغل الفا. دونك هذيك لونغل الفا على ال هي تيتا 15. هي هادشي اللي درنا. دونك هادي واحد فيغور يعني بلو بارلونت. هنايا كيقول لك يعني الطونجون لا كونترانت طونجونسيال ها هي. دونك نورمالمون ها هي لونغل الفا، وقال لك تيتا هي الفا سور اكس، سي لا ميم كو هادي اللي مديفينيه هنا. لا كيسيون اللي من بعد قال لك conclure sur la rigidité de l'arbre 15 si θ limite كتساوي 1.3 10 puissance moins 5 radian par millimètre. حنا ديجا حسبنا d'après la question C on a θ 15 اللي ديجا حسبناها تقال 1.08 10 moins 5 radian par millimètre. دونك هاد θ اللي حسبنا راه inférieur à θ limite. θ 15 اللي حسبنا est inférieur à θ limite اللي كتساوي 1.3 10 moins 5 radians par millimètre. Ainsi, l'arbre est bien rigide. Ou là, نقدروا بأن la condition de la rigidité est vérifiée. Donc هكذا غنكونوا سالينا لا بارتي ديال ال RDM. ناخذوا une petite pause ونكملوا.
نكملو فين حبسنا قبيلة. لا كيسيون اللي من بعد كاينة في tâche 2.3 représentation graphique du guidage en rotation de l'arbre 15 par rapport au carter 9. Donc sur le dessin à compléter ci-dessous, on vous demande de la question A, assurer les arrêts en translation des bagues extérieures des roulements 13A et 13B. Donc les bagues extérieures ونفس السؤال بالنسبة les bagues intérieures ديال le roulement 13A et 13B. Donc ها هما les roulements 13A 13B. قالك الكيسيون الأولى هي أننا نأسيريو يعني الكيداج اون روتاسيون بالنسبة لي باغ اكستيريور. دونك هنايا خصنا لا كيسيون اللي خصنا نجاوبو عليها هي شكون هو اللي تورنو، واش لاربر كي تورنو اولا لا ليزاج كي تورنو. في لو كا ديالنا سي لاربر كي تورنو، حيتاش كيما شفنا في لا كيسيون يعني في لا بارتي الاولى ديال التصحيح شفنا بان كتجي الموفمون من هنايا لهاد لاربر دونتي تجي اونطريني هاد يعني هاد لا غودونتي 12 لي تونكاستري افيك هاد لاربر هذا لاربر 15 اللي كيدوز الموفمون للفيس. دونك سي لاربر 15 اللي كيدور فوسط هاد لا ليزاج هذا لا ليزاج 9. دونك لا ليزاج اي فيكس ولاربر اي تورنو. فهاد لو كا هادي خصنا لي باغ انتيريور ديال رولمون نديرو لهم 4 ديال لي زاغيت من هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا. دونك 4 ديال لي زاغيت خصنا 4. ولكن في لي باغ اكستيريور بويسكو هاد لابارتي هادي ما كدورش خصنا نديرو غير جوج ديال لي زاغيت، يا اما من هنا ومن هنا يا اما من هنا ومن هنا. بالحرا لي رولمون ما يخرجوناش من هكا ولا هكا. دونك خصنا ناسيوريو جوج ديال لي زاغيت. باش ناسيوريو جوج ديال لي زاغيت شوف لاحظ الناف الا لاحظتي راه دايرينو هنايا هو جاي هابط شي شويه وهنايا ما هابطش. دونك اوتوماتيكمون خصك دير واحد يعني واحد لاغيت من هنا تيبان لك بويسكو ها هما مخلين لك هذا هابط شويه وهذا هو طالع للفوق. علاش؟ حيتاش خص يكون نورمالمون يعني الديسان ديالك ديمونطابل. ها انت دايرين سيركليبس هنايا. دونك الا حيدنا السيركليبس نقدروا ديك الساعه نخرجوا لا غودونتي، ديك الساعه نقدروا نخرجوا الرولمون. الا درنا واحد لوبستاكل هنايا منين نخرجوا لا غودونتي ما نقدروش نخرجوا الرولمون. دونك خصنا نفكروا في شي سوليسيون اللي يكون ديمونطابل. دونك بار كونتر هاد السوليسيون اللي قلنا بان نديرو هنايا لوبستاكل. دونك الا بقينا كنخرجوا ملي غادي نوصلوا لهاد الرولمون هي غادي نقدروا نخرجوها. لوبستاكل غيكون من الجهه الاخرى. دونك فين نديرو لوبستاكل الاخر خصنا ضروري نديرو هنايا. دونك باش نديرو هنايا تيبان لي نديرو هنايا سيركليبس. دونك غادي نمشيو دقه دقه. اول حاجه دونك درت هنايا دو بوين، ها هما هاد لي دو بوين باش يعني كناخذ واحد لا ديستونس من اللاكس لهنايا وكندير دو بوين باش كناسوري بان فريمون هاد لا ديستونس باش بعيده سي لا ميم. دونك هنا تراسيت هادوك لي يعني لقيت دوك لي بوين اللي حطيت. ها هما لوبستاكل الاول في لاباغ اكستيريور. دابا نفكر في لوبستاكل الثاني. قلنا غادي نديرو سيركليبس هنايا. دونك سيركليبس هنا درت له واحد 4 ديال لي بوين. البوين الاول البوين الثاني الثالث الرابع عاوتاني 4 لي بوين من الجهه الاخرى. دونك باش المره الجايه غير غادي نلاقي دوك لي بوين بيان سور تناخذهم بلي ميزور وتيكونوا اليني. ها هو سيركليبس. دونك السيركليبس كيما شفتو هنايا راه تيكون واحد البارتي مقطعه كحله واحد لابارتي بيضاء. داكشي اللي درت. ها هي البارتي الفوقانيه كحله بويسكو تما تيدوز يعني لا كوب، وهنايا تكون خاويه بويسكو ما كيدوش عليها يعني المنشار ما تيقطعش لا ماتير. دونك ها هو سيركليبس. ها حنا اسورينا لاغي هنايا واسورينا لاغي ديال الرولمون هنايا، ولكن راه مازال عندي هادو مازال ما كاملينش. دونك غادي نكملهم. هاني كملتهم. منين كملت هادو زدت كملت هذا هو هاد يعني هاد لا ليزاج ديال هاد يعني الكارتير هذا. ها هي لوبيراسيون اللي درت. يعني كملت هاد لو تري هذا هو
ولقيتو مع هاد لو تخي هذا. كوم سا نقدروا نقولوا باننا جاوبنا على الكيسيون ا. بقات لنا لا كيسيون بي اللي هي لي زاريت لتحت. دونك لي زاريت لتحت نفكروا فيهم. كاين ها هو هذا باين الاربر بان جاي كبير شويش هو رقاق. دونك سي ايفيدون اننا غادي نديرو ايبولمون هنايا. وعلاش حاجه يعني حاجه واحده اخرى دو بلوس هي ان كاين لوبستاكل ديجا كاين لوبستاكل من هاد الجهه. دونك ما يمكنش انا نجي ندير نورمالمون شي اوبستاكل هكذا اللي ما كيديمونطاش بحال دابا. هادي ماشي مشكل، هادي لونتخطواز كديمونطا. بار كونطر الا جيت درت ايبولمون هنايا وعندي هنايا واحد يعني واحد لوبستاكل راه ما تخرجليش الرولمون ديالها، تكون ايكو مونتاج نون ديمونطابل. دونك غادي ندير هنايا ايبولمون. دونك ها هي لاغيت الاولى، هذه الثانيه والثالثه هما ديجا عاطينها لنا بلونتخطواز. دونك هاد لونتخطواز 14 هي اللي كتاسوري لنا لاغيت من هنا ولا غير من هنا. بقات لنا هذه هي. دونك هذه باش غادي ناسوريوها نقدروا ناسوريوها يعني هاد لا غودونتي نزيدو نطولوها شي شويه، هي اللي غادي تشد لنا هاد الرولمون هادي هاد لا باغ انتيريور ديال الرولمون. دونك هادي هي ليدي. غادي نكملو دابا الرسم. ها هو الاربر طولناه. دونك باش نديرو ليبولمون دونك ها هو كاين هنايا هاد لوبستاكل. هنا تيبان لي ناقصه شي حاجه. هذاك لو تخي اللي كنا كملنا هنايا نورمالمون خصنا حتى هو نكملوه هنايا. راه غير نسيت ما درتوش قبيله. نورمالمون خصو يدار هاد لو تخي هذا. ها هو لو تخي دابا راه عندي لو ديسين كوريكت. دونك بقى لنا غير لوبستاكل من هاد الجهه هادي. قلنا غادي نكملو نبرولونجيو لا غودونتي. انا مسحت داكشي اللي كان هنايا بالحرا يعني نبرولونجي لا غودونتي. ميمكنش ان تري فور يقطع ان تري فور. دونك داكشي علاش مسحت هادشي اللي هنايا باش نبرولونجي عاد نولي نلاقي لي تري فور. دونك هاني برولونجيت هاد يعني لا غودونتي كوم سا. هاني درت واحد لوبستاكل خصت هذا هو نبرولونجيه. وديك الساعات هاني طولت هاد الاخرين اللي مسحت. ها هو لو سيركليبس اي بيان بريزونطي. ها هي الديكاجمون هنايا. دونك دابا نقدروا نقولوا بان صيبنا واحد 90% من الديسان ديالنا. شنو بقى لنا لي هاشور. دونك غادي نكملوا لي هاشور هنايا وهنايا وهنايا في هاد البلاصه وفي هاد البلاصه. ها هما لي هاشور. احنا رسمنا لي هاشور. شنو بقى لنا دابا؟ خصنا نطلعوا النتيجه ديال الديسان. كيفاش نطلعوا النتيجه ديال الديسان؟ هي اننا نعاودوا على دوك لي تخي اللي رسمنا. بحال دابا هذا تخي فوق رسمناه راه ما كنكونوش متاكدين دونك كنرسمو خفيف. في التالي كنجيو كنبركو عليه مزيان كوم كوا هذا سي ان تخي فوق وتنطلعوا لا نتيجه ديال الديسان. دونك انا بركت عليهم كاع لي تخي اللي تيبانوا لي بركت عليهم مزيان وفينالمون هكذا جاني الديسان. دونك كوم سا نكونو جاوبنا حتى على الكيسيون بي. ندوزو الكيسيون اللي موراها. قالك sur le dessin à compléter ci-dessous on vous demande de mettre en place les types d'ajustements. Les ajustements serrés ou glissants relatifs au montage de ces deux roulements. دونك باش نحكمو واش هذا سيري ولا غليسون على حسب عاوتاني واش لاربر تورنون اولا لا ليزاج كي تورنون. الا كان لاربر تورنون دونك لي باغ اللي مع لاربر هما اللي كيكونوا سيغي ولي زاربر اللي مع ليزاج اللي فيكس كيكونوا غليسون. دونك سي لو كا هنايا سي لاربر كي تورنون. دونك هاد لا بارتي خصها تكون سيغي ولا بارتي اللي مع لا ليزاج غادي تكون غليسون. وهكذا نكون جاوبنا على هذا السؤال هذا. دونك باش ما نطولش في الفيديو نخليو هاد لابارتي في لابارتي اللي من بعد.